المستحيل حصل خلاص. ابل اعلنت عن ارخص ماك بوك في تاريخها، لابتوب بسعر موبايل متوسط حرفيا. بص يا سيدي، ابل عشان تديك السعر ده كانت لازم تضحي بشويه حاجات. خليني اقول لك شويه من التضحيات دي كانت ايه. مبدئيا كده مفيش كيبورد مضيئه، يعني لو بتحب الشغل في الضلمه مش هتشوف الحروف خالص. تاني حاجه التاتش باد مش التاتش باد اللي احنا متعودين عليها من ابل، اللي فيها هابتك فيدباك مش بتنزل وتطلع لما بتدوس عليها فعلا، لا دي تاتش باد عاديه بتنزل وتطلع لما بتدوس عليها. وكمان التاتش اي دي مش موجود غير في النسخه ال 512، يعني لازم تدفع فلوس زياده عشان تلاقيها موجوده. وكمان تضحيه تانيه ان مفيش غير 2 يو اس بي سي، وكمان مش ثاندر بولت اللي هي السريعه، لا ده واحده منهم يو اس بي 3 وواحده منهم يو اس بي 2، يعني سرعه نقل بيانات قديمه جدا. والفتحه ال 3 هي بس اللي تقدر توصل بيها شاشه خارجيه، ومفيش مدخل خاص بالشحن بس، يعني لو هتشحن من اليو اس بي هيبقى عندك واحده بس هي اللي ينفع تستخدمها. وطبعا التضحيه باينه من اول نوع المعالج، بس في الحقيقه المعالج ده اداؤه بيساوي اداء معالج الام 1، وده كان معالج كويس بس في وقتها. فابل قررت تستخدم المعالج الاي 18 برو عشان تقلل طبعا في السعر. طب خلينا نفكر مع بعض كده، يا ترى الماك بوك ده لمين؟ يعني على سبيل المثال الماك بوك ده مش لحد مثلا شغال فيديو اديتور محترف، او لو بتعمل اي مشاريع تقيله من اي نوع، ومش لاي حاجه فيها اي نوع من الجرافيكس العالي. الجهاز ده يعتبر معمول للاستخدام الخفيف عشان ينافس الكروم بوك زي ما احنا قلنا في الاول، ولاي حد نفسه يجرب الماك او اس بس من غير ما يبيع كليته. لو عايز تشوف باقي الفيديو عن الماك بوك نيو هتلاقيه على القناه على اليوتيوب، موجود بقى في الكومنتات في البايو، يعني دور عليه كده. سلام.